المهم السلام عليكم. شجانت مليح لاباس بخير. نهار ان شاء الله ميكي تمام قلنا ان شاء الله كاب كيك. المهم مازالينا نشواغل. المهم كنت غاريده 3 متجارين غاريده نتاتيت خمير الكاطو سكر فاني. ايوا المهم شتك دني غاريده كاس من ديك غباخ كاس وغير شفاي كاس الزجت كاس السكر. يعني مقادير عادي مقادير بسيطه. المهم نمسح شويه دريت السوامان ان شاء الله. عندي هنايا 3 البيضات كيفاش كتشوفوا نعاودها بالعربيه. بسم الله. وحده جوج 3. المهم هاد 3 البيضات اللي هنايا واحد السكر فاني انا. المهم ديما كنحاول نجيب لكم غير المقادير اللي بساطين وصافي. يعني بنادم بلا ما يكلف على راسو عاد خص هادي. ايوا المهم بنادم اللي عنده يخدم بيه. وهاد المقادير يعني راه اي واحد راه عنده في الدار ماشي اللي بغى يدير مدالينا يدير مدالينا. كواغات الكاطو ديال كواغات. ها كاس تاع السكر. هاد الكاس ديال السكر سنيده. واحد الكاس ديال الزيت عبر. المهم انا ندير كلشي غادي نخلط. والكاس تاع الحليب. بسم الله. الطحين على حسب المقادير. يعني كاع ما ذكرتلكمش في الاول ماشي مشكل. نجيبو دابا نطروه. بنادم خصو ما يعكسش وصافي. راه هادشي ساهل. بنادم الا بغى يدير يعني راه مشطحين ينوض يديرو. ايوا صافي. دابا غنجيب الطحين غنعبر يمكن بحال والو هكاك. شريت هاد الكيسان هكاك ديال الطحين. غنغسل هاد الكاس ايوا ونجي نعبر فيه الطحين قدامكم. المهم ها واحد الكاس. ها عبرت معكم واحد الكاس ديال الطحين هنايا. ها واحد. نشوف يعني شحال غادي يهزولي ديال الكيسان ديال الطحين. بسم الله بسم الله بسم الله. واحد الخميره ديال كاطو. تقدروا ديروا النص ديالها ولا ديروا كامله. يعني نديرها فيها 14 غرام ولا 16 غرام اللي فيها فهادي. يعني بحال اللي كديروا 2 خمارات هاك خمارات ديال المغرب. المهم ديروا وحده ولا بغيتو ديروا 2 ولا هو الاختيار ديالكم. كيف قلت لكم درت كاس واحد الكاس. دابا غادي ندير جاوج دوزيام فيغ. ها هو بالنسبه لهاد الطحين. هاد الطحين راه ديال الكاطو. يعني هذا راه دغيا كيشرب. يعني ماشي بحال هاك الطحين الاخر. انا ديما كاين بلاصه ما ندير 3 يعني ندير 2 ولا 2 ونص. ديما كدير ليا نهز منو ندير الناقص ديالو. ها هو شتو يعني درت غير 2. ها هو ثقيل شتو. الطحين هذا ها هو هذا خاص ديال باتيسير. هذا ديال الكاطو. ايوا المهم الطحين بالنسبه للطحين نتوما ديروا عينكم يلزمكم. كاش كنقول لكم ديما بنادم كيدير وكيشوف. ايوا صافي. هذا هو. نزيد واحد شويه واحد الشلفه صافي. يعني ديجا راه ثقيل
شتي بركه. صافي دابا غادي نجيب الكويطات باش غنعمر. وبالنسبه اللي بغى يخليه يديرو هكا يديرو، الا بغيتو ديرو معاه تخلطوا معاه هذاك الشيكولا شعله، ولا بغيتو تقسموه ديروا نص تخلطوا مع الشيكولا ونص تخلوه هكا. المهم نتوما والذوق ديالكم والاختيار ديالكم. وبالنسبه للمقادير اللي عندكم في الدار، انا بالنسبه لهذه غادي نفرخها، ندير نص ديال الشيكولا ونص نخليها هكاك. المهم انا غنوريكم. نجيب الكوارطات ديالي ونجيب فاش الشيكولا باش نخلط معها ونجي. بالنسبه كيفاش قلت لكم الشيكولا شعله هذه، الا بغيتو تخلطوا معها يعني تخلطوا، بغيتو تقسموه على النص ديروا معها الشيكولا هذه ديال الكاطو، الشيكولا مسوسه، ولا المهم بغيتو تقسموها كيفاش قلت لكم ديروا النص فيه الشيكولا ونص تخليوه هكاك، ولا بغيتو ديروا عاود هكا ديروا نتوما والاختيار ديالكم. المهم انا غادي نوريكم دابا الطريقه كيفاش غنخدموا، كيفاش كتجي وجبت هذه. يعني غادي نفرق فيه ندير فيه واحد شويه، نكب واحد شويه هنايا غير باش نخلط مع هذيك الشيكولا، ونرجع هذه نكب واحد شويه هنا. بسم الله، نخلط مع الشيكولا صافي. كيفاش كتشوفوا هذا غندير فيه الشيكولا، هاد الشيكولا مسوسه كاكاو، جوج جلفات ثلاثه. هاد الجلفات راه صغارين، ما تشوفوش ديروا جلفه كبيره وتبقاو تعمروا. المهم بالنسبه للشيكولا ديروا نتوما تعرفوا، نتوما اللي تعرفوا ديروا كما يبان لكم هو هذاك صافي. ودابا غادي نحرك مع هذيك الشيكولا، نحرك. بالنسبه لهاد مادلين راه معروف، يعني راه كلشي كيديرها في الدار. المقادير ديالها راه بسيطه، يعني ماشي المقادير كيفاش شفتو. نحط مع هذيك الشيكولا ايوا صافي. دابا غنجيب الكويرطات نتاعنا شابه ايوا، وغادي نزيد نعمر فيهم صافي. راني حركتها هنايا. دابا غنمشي نجيب لي كوارط نتاع مادلين، وغادي نزيد نكبهم نعمرهم. انا كيفاش قلت لك نكبهم. المهم راني نرجع معكم ان شاء الله يا ربي. جيبوا كنغلط في الهضره. المهم كيفاش كتشوفوا جبت هاد البلاطو هذا، يعني الوصله هذه ديال الفران، يعني راني ما فرشت لها كيغط لا والو، حيت علاش انا هاد الكويرطات ديالي غادي نديرهم في هادو ديال بلاستيك، يعني باش مبقاوش كويرطات كيتلوطوا هاك وهاك. يعني راكم عارفين ملي كيديروا الناس الكويرطات ولا مادلينا كتبقى تلوط واحد شويه، ولا غادي يديروا جوج، ولا يعني جوج من هادو ولا ثلاثه باش يشد لكم مزيان. من احسن انا اختاريت نديرهم في الاخرين الليمون، يعني ديال حتى هذو ديال الكاطو تقدروا تكبوا فيهم غير هكاك، ولكن من احسن انا اختاريت ندير فيهم هاد الكويرطات باش يبقاو شادين راسهم مزيانين. المهم سمحوا لي صافي، ملي كنطرمبا معكم شي مرات كنطرمبا شي هضرات ماشي مشكل. ايوا صافي حنايا. المهم غادي نكمل معهم هكا كاملين نستفهم. ايوا ونولي معكم كيفاش كتشوفوا. سهله الطريقه. دابا كنقلب نجيب لكم شي حاجه سهله. قلت لها شي حاجه سهله صافي. المهم بالنسبه اللي ما عندوش هادو تقدروا ديروا كيفاش قلت لكم، يعني ديروا جوج كيف على الحق، دير كوارط مع هادو. ايوا المهم ها اخويا ديال الميكاتينات ولا تينا لاكريم، كندير لاكريم
قلت لي الكاس كنت مشتغله واش هذا خديت سهر خدمت وصافي تواليت يعني ما كسيت غنجوج تقعد تجي وينا فهادي تعجب شويه موني ستاراينش. المهم يخضع لي غاس هذا نتكبغ لي ميكافه واش صافي غادي يستهون شويه الشغل وصافي. المهم هكا كندخل هذا يتكبغ ميكا هي تكبخ انا كنت غير ميكا منين كونجلي واش هاد عمار دايت قسنت شويه سواداي كملت يعني تكبنت الكاطو باش يعني هذا يجي يسيهون صافي يسيهون شويه الشغل وصافي. ايوا المهم نسول مار هذاك الخصيص ايوا المهم قاعد المشوارات اخو الجماعه واش شعرك قصر على شعرك غنقص واحد شويه من هنا. المهم كنبدا نكب الكويرطاس. دابا بالنسبه لهذا غادي نعاود يعني نفس الطريقه نعاود نديرو هذا الكوتي ندير عاود لهادي المهم حقا كيفاش كتشوفوا دابا غادي نزيد نكب عاود شويه هذا البيض هذا اللي هنايا وهنايا واحد شويه. ايوا صافي غير كيفاش قلت لكم يعني غير باش نسهل عليا الخدمه وصافي. صافي هادشي اللي باقي عندي هنايا غادي نخلط معاه هذيك الشيكولا شعره ندير له نوع واحد شويه وصافي. المهم كيفاش ايوا صافي دابا نبداو نحمرو الكويرطات نتاعنا ان شاء الله. المهم دابا كيفاش كتشوفوا راني جبت هاد الطاط هذا نحيد عليه هادشي من هنا نزيد واحد شويه. المهم غادي نقطع من هنايا هذا هكا وغادي نبدا بسم الله نكب فيه. ايوا غير باش تسهلوا الخدمه على راسكم وصافي ما تبقاش مع داك الجلفانه كديرونجيني كنبقى نهزو كطيح وطموني سطحني والله العظيم. المهم هادشي اللي كاين وصافي كيفاش كتشوفوا يعني نكب شويه شويه ومن بعد غادي نكب عاود شويه باش تاع الشيكولا من الفوق. ايوا حنا نكملوا معها. المهم بغيتو ديروا بالنسبه بغيتو ديروا هذا الاول ولا بغيتو ديروا الشيكولا الاول يعني كنديروا نص ديال هذا ونص ديال الشيكولا. غادي نخليه هنايا طرف نعاود لهادي الشيكولا نبدا حتى هي نديرها عاود نفرشها واحد شويه لتحتانيه عاود نزيد عاود المهم هكا نكمل معاها حتى يتكمل ليا. وانتم تعرفوا نتوما ديروا الشكل اللي تعرفوا اللي بغيتو الذوق ديالكم المهم اللي كترتاحوا فيه ديروه. ايوا صافي ايوا المهم اخو مو كيصغى كمرخ راه غيكمرخ. ايوا واش كاين كتيد عقبخ ان شاء الله يا ربي هكا غادي نستمر معاه حتى نكمل كلشي. ايوا نولي معاكم ان شاء الله يا ربي الحبيب. المهم قاعده الوصلان غتخبزت كفاره حشيتها في الفرانه الوصله اخرى دابا راني جايبه هذه عاوتاني نكمل هذاك الشيء اللي باقي لي فيها. ايوا المهم غادي نستمر معاها هكا ملي تنكملهم. ايوا صافي
المهم هذه هي الطريقه باش كنخدم بها انايا، يعني كتسهل عليا شويه الخدمه. ايوا وصافي. ما جبرت ما نقول. وصافي النهار الولاد ما قاريينش راهم هنا، سمحوا لنا وصافي على الصداع. والله الا كيكونوا في المدرسه كيكون السكات، الدار تسمعي فيها دبانه ما تسمعيها. ايوا مهم صافي انا كملت هذا ديال الشيكولا. نعاود نكمل عاوتاني هذه اللي عندي هنايا، ندير عليها من الفوقانيه. جا ولدي ايوا هكا غنكمل بها. ايوا المهم راني كنخمط لكم، معليش العربيه والشلحه ماشي مشكل، ياك ما عجبتكم شي حاجه قولوا لي راه صافا با داكشي. حنا بغينا الشلحه ولا بغينا العربيه. والله الا ايوا المهم صافي راني نكمل مع هكا. صافي راني كملت، صافي غادي نستنى حتى الطيب الاخرى ونرد هذه عاوتاني ان شاء الله يا ربي. بالنسبه لهاد الشويه اللي بقى ليا هنايا هذا غادي نعرف شنو غندير به، غير بغيت نوريكمها. نخلط معاه واحد شويه ديال الشيكولا شعره، هذه الشيكولا هذه شعره نخلطها معاه واحد شويه. ايوا غادي نعمر بها. عندي هادو، انا هادو غادي نديرهم بلا كواغط، غنعمرهم ونزوقهم بالشيكولا حتى يطيبوا الولاد الصغار وصافي يعجبوهم. صافي دابا هادي انا خليتها نكبها في هاد الساشي هادي قبيله. ايوا ونولي معكم. ايوا يعني هذا الشيء اللي كاين كل نهار نقلب اسمو نشارك معكم. نتمنى ان شاء الله الوصفات هذو اللي كنشارك معكم يعجبوكم. ايوا صافي داك الشيء اللي كاين وصافي. البلاستيك هذا يعني كنعاونو كيفاش كتشوفوا. دابا غادي ندير في هادو، شوف هادو كيفاش غادي يجيو لي. وتقدروا تزوقوهم بلا كريم ولا تزوقوهم غير بالشيكولا ولا تخليهم كاع هكا كاع، واللي متوفر عند بنادم يخدم بيه وصافي. صافي وصافي. بالنسبه كنتو طلبتوا مني قلتوا لي ديري لنا مادالينا تاع كواغط. ايوا المهم راني درتها معكم دابا، راني شاركتها معكم، ولا بغيتو عاود شي حاجه اخرى عاود نشاركها معكم ماشي مشكل. نتوما امروا وانا ننفذ. نزيد معاهم نقادهم باش يجيو كاع قد بحال بحال. ايوا صافي المهم نكملهم هكا كاملين. ايوا غادي نزيد نولي معكم ان شاء الله تيطيبوا. صافي المهم بالنسبه ناخذ كاع المدالينا اللي درت في هادو هما كيفاش خرج ليا. هذا شفتوا. دابا غادي نزوقو شويه بالشيكولا شويه بالخلوه، ولا تقدروا ديروا لا كريم، المهم اللي بغيتو. كيفاش خرج لي نستناو يبرد واحد شويه الا عاد سخون وغادي نزوقو بالشيكولا. بغيتو تخليوه هكا خلوه، هاد المنظر ديالو بركه، تخليوه غير هكا خليوه. المهم انا غادي نزوق واحد شويه الولاد بالشيكولا والحلوه شويه نخليها هاك. ومهم نقدموا لكم الصحه والهنا ان شاء الله يا ربي. ايوا المهم بالنسبه للوصله الاخرى عاوتاني ها هي، شفتوا درت جوج وصلات. المهم كيفاش خرج ليا
هذوك يعني مع هذو ديالهم. المهم شفتوهم خارجين زعما ما شاء الله. هادي يعني كنت درت نص تاع الشيكولا لتحت نص الفوق كيفاش شفتو. ايوا دابا مع هذا يعني كيشدهم كيقادو مابقاوش متلوطين. دابا مهم غادي نحطهم، غادي ندير لهم واحد شويه ديال الشيكولا، ندوب واحد الشيكولا شويه الشيكولا نزوقهم شويه الحلوه صافي وغادي نحطهم للولاد. ايوا المهم كيفاش كتشوفوا دابا غادي المهم من بعد نولي معكم صافي. كيفاش كتشوفوا انا عندي هنا شويه الشيكولا هذه انا راني ذوبتها كيفاش كتشوفوا. كنت بغيت ندير هذه الشيكولا نوار، قالوا لي ولادي ما كتعجبهمش، قالوا لي ماما بلا ما ديريها. راني ذوبت هذه راني ضيعت الاخرى باطل ما عجبتهمش. المهم غادي ندير هذه، نتوما ديروا الشيكولا اللي بغيتو. ودابا غادي ندير واحد شويه ديال الشيكولا نزوقو بالشيكولا، ندير لها شويه الحلوه باش كتشوفوا. انا غنمشي معها كامل هكاك. ندير الشيكولا هذه فوالا. المهم دابا غادي نكملهم كاملين ونولي معكم ان شاء الله يا ربي الحبيب. عندي عاوتاني هادو اللي كنت وريت لكم البلا درتهم في هادو، نخليهم طيب يبردوا واحد شويه ونحيدهم باش كتشوفوا هادو زوينين. ايوا صافي المهم غنزوقكم دابا بالشيكولا ايوا وشويه الحلوه ونولي معكم ان شاء الله يا رب. المهم انا حيدت وحيده هنا كيفاش كتشوفوا. هنا تحاولوا ديروا غير بلاتي، راه ملي كيبردوا راه كيتحيدوا بوحديتهم يعني ما كيلصقوش. كيفاش شفتوا راه انا ما دهنتهم ما درت لهم لا زبده لا والو. نتوما شفتوها انا ما درت لهم والو. نتوما ما عرفت نقدرش نقول لكم بالنسبه لهاد الكواطات راه ما كيتلصقوش. الا ضربتو عليهم كانوا حاميين راه كيتلصقوا. خليهم حتى يبردوا على خاطرهم ويتحيدوا بوحديتهم. شفتوهم راه كيديروا يحاولوا غير بلاتي حيت كنقول الناس اللي عندهم بحال هادو يعني نورمالمون نتوما كاع ما ديروش هذا، ديروا غير كواطات بحال هادو بارك عليكم. والله لا. ايوا غير اللي بغى يزوق شويه وهاد الوليدات الصغيورين كيعجب لهم الزواق كيفاش. هادو نزوقهم تما شويه الشيكولا وشويه الحلوه وصافي نقدمهم ونستنى غير نكملوا. ايوا المهم ها هو الكاب كيك تاعنا واجد. المهم كيفاش كتشوفوا نقدموا لكم. عندي هذا ها هو درت له الشيكولا نوار زوقته بشويه الاخر، والاخر عاوتاني هذه الشيكولا اللي مخلطه مع الحليب. سمحوا لي والله كنغلط في الهضره. المهم هذه اللي مخلطه الشيكولا مخلطه مع الحليب. نتوما المهم ديروا الشيكولا اللي بغيتو الذوق ديالكم هذاك الاختيار نتاعكم. والاخرين عاوتاني ها هما اللي خليتهم هكاك يعني خليتهم بالشيكولا. ها هو كيفاش كتشوفوا. والاخرين عاوتاني ها هما هادو ديالنا شفتوهم. عاود ها هي درت لها شويه الشيكولا نوار من الفوق وشويه الشيكولا اخرى ميلونجيتهم وشويه الحلوه. المهم كنقدم لكم ان شاء الله في الصحه لهنا ان شاء الله يا رب. صافي هكا الكيك تاعنا هو واجد. ايوا المهم كنقدم لكم ان شاء الله بالصحه والهنا يا ربي الحبيب. هادو عاوتاني شوفوا كيفاش داير المنظر ديالهم ما شاء الله كيشهي غير بالمنظر ديالهم كيشهي. ايوا المهم والاخر عاوتاني ها هو هكاك خليتو هكاك. ايوا صافي كنقدم لكم بالصحه والهنا ونعقبال شي اكله اخرى عاود ان شاء الله يا ربي الحبيب. يلا السلام عليكم.